بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أحبابنا الكرام، اللقاء متجدد مع حضراتكم دائما، والنهارده تعالوا نتكلم عن قصة نجاح عربية، قصة نجاح شاب صغير نشأ في البادية. شاب صغير وهو صغير كان راعي غنم، كان لا يدري إن هو في يوم من الأيام هيكون رئيس لأكبر الشركات البترولية في العالم. نتكلم النهارده عن المستشار الديواني الملكي وعن وزير البترول السابق لحد سنة 2016 هنا في المملكة العربية السعودية الحبيبة، المستشار أو الوزير علي نعيمي. الراجل ده كان مجرد شاب صغير في البادية بيرعى الغنم، كان ليه أخ طلبوه يشتغل مراسل لشركة أرامكو، والأخ ده عند سن 16 سنة أصيب بالتهاب رئوي حاد ومات على إثره رحمه الله. فكنوع من أنواع يعني التقدير لهذه العائلة، أخذوا هذا الصبي الصغير وقتها اللي هو الوزير علي النعيمي إن هو يمسك مكان أخوه. اشتغل لمدة 9 شهور فقط في المكان ده، وبعد كده نزل قرار بإن ما ينفعش حد يشتغل يكون سنه أقل من 18 سنة في هذه الشركة، فتم تسريحه واشتغل مع بعض المقاولين. هو بيحكي موقف مهم جدا، والموقف ده تقدر تعرف منه قد ايه انت تقدر. يقول في مره وانا شغال وكان الجو حر جدا، طبعا كلنا عارفين الجو هنا في المملكه، يعني حاسس بحراره شديده وارهاق، ففي ثلاجه او مبرده ميه محطوطه للمهندسين في المشروع. فراح كده ناحيه الثلاجه عشان يشرب ميه، لقى مهندس امريكي جه ناحيته قال له انت رايح فين؟ الثلاجه دي والمبرده دي معموله فقط للمهندسين، انت غير مؤهل لان انت تشرب من هذه المبرده. الموقف ده ظل في ذاكره الولد الصغير وقتها اللي هو علي النعيمي، وقعد يحطه في دماغه، قال طب انا ليه ما ابقاش مهندس زيه؟ قعد يدرس، قعد يتعلم. هو عانى جدا لدرجه وكان بيروح المدرسه حافي، وبيقول اول نعل اشتريته او اول حذاء اعزكم الله اشتريته شيلته وما لبستوش خوفا عليه من التلف. معاناه شديده جدا في الصغر، وكانت النتيجه انه حضر دراسات، راح جامعه ستانفورد، راح جامعات في العالم، حصل على الماجستير، اصبح من كبار المفوضين والناس اللي اشار اليهم بالمنان في منظمات الاوبك والمنظمات الخاصه بالتعامل مع البترول، واصبح هو مستشار الديواني الملكي والوزير السابق للثروة المعدنية والبترول هنا في المملكة العربية السعودية. قصة كفاح، لأن بعض الناس كانت بتقول لي أنت بتجيب قصص لناس أجانب وبتجيب قصص، أدي قصة كفاح لشاب من البادية، شاب بسيط جدا. موقف حصل له، موقف مبردة المياه، كان الدافع ليه لأنه يبقى في يوم من الأيام، وقالها لأخوه وهو صغير، قال له على فكرة أنا أتمنى في يوم من الأيام أكون رئيس لشركة أرامكو. وأصبح فعلا أول رئيس سعودي لشركة أرامكو كان هو المستشار علي النعيمي، كان أول رئيس سعودي لشركة أرامكو السعودية. عايز أقول لحضرتك أنت تقدر، عايز أقول لحضرتك مثال أهو من قلب واقعنا، مثال أهو من قلب المحيط بتاعنا، لشاب لم يكن عنده أي مقومات وهو صغير لكنه كافح. كل السلبيات اللي اتحطت في طريقه أصبحت دافع ليه عشان يتفوق ويكون رمز يشار إليه بالبنان، وشخص معروف وشخصية مرموقة جدا. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا. أترككم في رعاية الله وأمنه، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.